وعلى آله وصحبه ومن والاه. قال ابن أبي الروم رحمه الله تعالى: والفعل يعرف بقد والسين وسوف وتاء التأنيث الساكنة. فالاسم يعرف اسمه. نعم. الاسم يعرف بالخفض والتنوين. فالاسم يعرف بالخفض والتنوين فالاسم يعرف بالخفض والتنوين ودخول الألف واللام حروف الخفض وحروف القسم. حروف الخفض وهي من وإلى وعن وعلى ورب والباء والكاف واللام. وحروف القسم وهي الواو والباء والتاء. نعم. والفعل يعرف بقد والسين وسوف وتاء التأنيث الساكنة. والحرف ما لا يصلح معه دليل الاسم ولا دليل الفعل. نعم حسبك. نعم من يسمع؟ تفضل عبد المجيد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. قال ابن أبي الروم رحمه الله تعالى: فالاسم يعرف بالخفض والتنوين ودخول الألف واللام عليه، وحروف الخفض وهي من وإلى عن وعلى وهي رب والباء والكاف واللام، وحروف القسم وهي الواو والباء والتاء. والفعل يعرف بقد والسين وسوف وتاء التأنيث الساكنة. والحرف ما لا يصرف معه دليل الاسم ولا دليل الفعل. أحسنت. نعم. نعم يا تفضل. بسم الله الرحمن الرحيم. ارفع صوتك. نعم. والباء والكاف. نعم. والفعل. نعم من يسمع؟ ها تفضل. قال المؤلف رحمه الله: بسم الله الرحمن الرحيم. قال المؤلف رحمه الله تعالى: فهي اسم يعرف بالخفض والتنوين ودخول الالف واللام وحروف القسم وهي من وإلى وعن وعلى. ايش؟ وحروف ايش؟ وحروف الخفض وهي من وإلى وعن وعلى وهي رب والباء والكاف واللام. وحروف القسم وهي الواو والباء والتاء. والفعل يعرف بالخفض والفعل يعرف بقد والسين وسوف وتاء التأنيث الساكنة. وتاء بقد والسين وسوف وتاء التأنيث الساكنة. وهي فعل وهي حرف ما لا يصلح معه دليل الاسم ولا دليل الفعل. نعم. نعم يوسف. بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل وسلم. بالتنوين بالخفض وتنوين دخول الألف واللام عليه، وحروف الخفض وهي من وإلى وعن وعلى وفي ورب والباء والكاف واللام. وحروف القسم وهي الواو والباء والتاء. والفعل يعرف بالقد والسين وسوف وتاء التأنيث الساكنة. والحرف ما لا يسمع معه دليل الاسم ولا دليل الفعل. نعم تفضل. اقرأ يا شيخ. نعم. بسم الله عليك. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد، قال الشيخ محمد محي الدين عبد الحميد رحمه الله تعالى في كتابه التحفة السنية في تحفة السنية بشرح المقدمة الأجرمية أنواع الكلام. قال: وأقسامه ثلاثة: اسم وفعل وحرف جاء لمعنى. وأقول الألفاظ التي كان العرب يستعملونها في كلامهم ونقلت إلينا عنهم، فنحن نتكلم بها في محاوراتنا ودروسنا
ونقرأها في كتبنا ونكتب بها إلى أهلنا وأصدقائنا لا يخلو واحد منها عن أن يكون واحدا من ثلاثة أشياء: الاسم والفعل والحرف. الاسم أحسن الله عليك يا شيخ. الاسم والفعل والحرف. وأما الاسم في اللغة فهو ما دل على مسمى، وباصطلاح النحويين كلمة دلت على معنى في نفسها ولم يقترن بزمان. حسن الله عليك. ولم تقترن بزمان، نحو محمد وعلي ورجل وجمل ونهر وتفاحة وليمونة وعصا، فكل واحد من هذه الألفاظ يدل على معنى، وليس الزمان داخلا في معناه فيكون اسما. أما الفعل فهو في اللغة الحدث، وفي اصطلاح النحويين كلمة دلت على معنى في نفسها واقترنت بأحد الأزمنة الثلاثة التي هي الماضي والحال والمستقبل، نحو كتب، فإنه كلمة دالة على معنى وهو الكتابة، وهذا المعنى مقترن بالزمان الماضي، ونحو يكتب، فإنه دال على معنى وهو الكتابة أيضا، وهذا المعنى مقترن بالزمان الحاضر، ونحو اكتب، فإنه كلمة دالة على معنى وهو الكتابة أيضا، وهذا المعنى مقترن بالزمان المستقبل الذي بعد زمان التكلم. ومثل هذا الألفاظ نصر ومثل هذه أصل الله عليك يا شيخ. ومثل هذه الألفاظ نصر وينصر وانصر، وفهم ويفهم وافهم، وعلم ويعلم واعلم، وجلس ويجلس واجلس، وضرب ويضرب واضرب. والفعل على ثلاثة أنواع: ماض ومضارع وأمر. فالماضي ما دل على حدث وقع في الزمان الذي قبل زمان التكلم، نحو كتب وفهم وخرج وسمع وأبصر وتكلم واستغفر واشترك. والمضارع ما دل على حديث يقع في زمان تكلم أو بعده، نحو يكتب ويفهم ويخرج ويسمع وينصر ويتكلم ويستغفر ويشترك. والأمر ما دل على حدث يطلب حصوله بعد زمان التكلم، نحو اكتب وافهم واخرج واسمع وانصر وتكلم واستغفر واشترك. وأما الحرف فهو في اللغة الطرف، وفي اصطلاح النحاة كلمة دلت على معنى في غيرها، نحو من، فإن هذا اللفظ كلمة دلت على معنى وهو الابتداء، وهذا المعنى لا يتم حتى تضم إلى هذه الكلمة غيرها، فتقول ذهبت من البيت مثلا. أمثلة للاسم: كتاب، قلم، دوات، كراسة، جريدة، خليل، صالح، إمران، ورقة، سبع، حمار، ذئب، فهد، نمر، ليمونة، برتقالة، كمثرات، نرجسة، وردة. هؤلاء أنتم. أمثلة للفعل: سافر يسافر، سافر. قال يقول، قل. أمن يأمن، إيمان. رضي يرضى، ارضى. صدق يصدق، اصدق. اجتهد يجتهد، اجتهد. استغفر يستغفر، استغفر. أمثلة للحرف: من، إلى، عن، على، إلا، لكن، إن، أن، بلا، بل، قد، سوف، حتى،
لم، لا، لن، لو، لما، لعل، ما، لات، ليت، إن، ثم، أو. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. لما ذكر المؤلف رحمه الله الكلام والمقصود به باصطلاح النحاة، يعني فيما يتعلق بما يدرس في النحو، وبين أنه الكلام اللفظ المفيد، اللفظ المركب المفيد بالوضع، يعني بالوضع العربي. بين أقسام الكلام فقال: وأقسامه ثلاثة: اسم وفعل وحرف جاء لمعنى. فهذه هي الأقسام، يعني أقسام، يمكن أن يقال أقسام أجزاء الكلام أو أقسام الكلمة، لأن الكلام هو الكلام الذي بينه ووضحه مشتمل على أكثر من كلمة، لكن هذه الكلمة التي نحن بصدد دراستها والتي هي الكلام باصطلاح النحويين هي إما أن تكون اسما، وإما أن تكون فعلا، وإما أن تكون حرفا جاء لمعنى. فهذه الأقسام الثلاثة يعني نظر فيها بالتتبع والاستقراء، فوجد أن الكلام لا يخلو من هذه الثلاث، لا يوجد لها رابع أبدا. الكلام إما أن يكون اسما، وإما أن يكون، أو الكلمة إما أن تكون اسما، وإما أن تكون فعلا، وإما أن تكون حرفا، يعني حرفا جاء لمعنى. وهنا قال حرفا جاء لمعنى احترازا من الحروف الهجائية هذه التي هي حروف المباني، لأن الحروف إما أن تكون حروف معاني وإما أن تكون حروف مباني. الحرف ليس مقصود به حرف واحد، إنما المقصود به الحرف الذي هو يأتي لمعنى أو ما يدل على معنى في غيره وليس في نفسه، لا بد أن يضاف إلى غيره، مثل إلى وفي. هذه حرف واحد، ولا من حيث المباني حرف واحد، ولا أكثر من حرف؟ أكثر من حرف من حيث المباني. أما من حيث المعاني فإن حرف، فلذلك جاء لمعنى حرف المعاني، فحرف المعاني غير حرف المباني. فقال رحمه الله: أقسامه ثلاثة: اسم وفعل وحرف جاء لمعنى. هل تستطيع أن تأتي برابع؟ لا. هل أحد يستطيع أن يأتي برابع؟ لا أحد يستطيع، لأن الكلام منحصر، كلمة منحصرة في هذه الأقسام الثلاثة التي نظر إليها بالتتبع والاستقراء، وهذه هي أساس الكلام، وهي الذي ينبغي للطالب أن يميز بينها ويعرف الاسم والفعل والحرف. فإنك إذا لم تعرف الاسم والفعل والحرف، أو الفرق بين الاسم والفعل والحرف، أو اشتبه عليك الاسم والفعل والحرف، فإنك لم تتقن ولا تستطيع أن تتجاوز هذا الدرس إلى غيره حتى تتقنه إتقانا تاما. فهذه من الأمور الأساس. فكثير من الطلاب يتجاوز ويستعجل وهو لم يتقن هذا، ولذلك نحن إن شاء الله في التطبيق سنركز على معرفة الاسم والفعل والحرف، لأنك إذا عرفت الاسم والفعل والحرف معرفة تامة بإذن الله تبني عليها بعد ذلك الدروس ومعرفة باقي الدروس، فهي مهمة جدا. وهنا بين الشارح رحمه الله أن الاسم له معنى في اللغة وفي الاصطلاح. فأما في اللغة فهو ما دل على مسمى، وهو من السمة اللي هي العلامة أو السمو وهو العلو،
وفي اصطلاح النحويين كلمة دلت على معنى في نفسها ولم تقترن بزمن، فالاسم ليس له علاقة بالزمان أبدا، اسم ليس له علاقة بالزمان، وهي كلمة دلت على معنى في نفسها. لما أقول كتاب تفهم أنه ذلك الكتاب الذي له دفتان ومجموعة أوراق هذا كتاب. هل له علاقة بالزمن؟ ليس له علاقة بالزمن البتة. فإذا كلمة دلت على معنى في نفسها، فهمت أنت من كتاب معنى، لكن ليس له علاقة بالزمان. هذا هو تعريف الاسم في اصطلاح النحويين، فلا بد أن يحفظ. هذا في التعريفات هذه احفظوها فإنها مهمة، ضعوا تحتها خط واحفظوها. كلمة دلت على معنى في نفسها ولم تقترن بزمن أو بزمان، فالاسم ليس له علاقة بالزمن أبدا. والفعل لغة هو الحدث، لأنه يدل على الحدث، حدوث الشيء، فهو حدث. هذا معناه في اللغة. وفي اصطلاح النحويين كلمة دلت على نفسها واقترنت بأحد الأزمنة الثلاثة. الأزمنة أيضا نظهر فيها ثلاثة بالاستقراء: إما زمن مضى وذهب، أمس ذهب خلاص، أو حاضر وهو اليوم، أو مستقبل وهو الغد. هذه الأزمنة لا يخرج الزمان عن هذه الثلاثة: إما زمن مضى وهو الأمس، وإما زمن حاضر وهو اللي أنت فيه اليوم، وإما زمن مستقبل وهو الغد. فهذه الأزمنة الثلاثة هي التي يحدث بها الفعل. فالذي يحدث في الزمن في الأمس هو الماضي، والذي يحدث في اليوم أو في الحاضر هو إيش؟ المضارع، والذي يطلب حصوله فيما بعد هذا إيش؟ الأمر. وقد يدخل على المضارع ما يفهم منه أنه سيحدث بعد زمن التكلم إذا دخل عليه السين أو سوف. إذا قلت سوف أو سين سأقوم، فإنك ستقوم بعد ذلك. واضح؟ فالفعل هو معناه الحدث في اللغة، وفي الاصطلاح كلمة دلت على معنى في نفسها واقترنت بأحد الأزمنة الثلاثة التي هي الماضي والحاضر الحال والمستقبل. وأمثلة الفعل الماضي والمضارع والمستقبل واضحة، مثلا كتب، هذا ايش؟ ماضي ولا حاضر؟ ماضي، كتب وانتهى. يكتب حاضر، اكتب اي نعم. والمضارع ايضا اذا قلت ساكتب او ساقوم، سيقول السفهاء من الناس، هذا حصل ولا ما حصل؟ لم يحصل. لم يحصل. أخبر الله عز وجل أنه سيقول السفهاء، وقالوا كما أخبر الله عز وجل. فهذه الأزمنة الثلاثة اللي هو الحاضر الماضي الفعل الماضي، والحاضر للمضارع، والمستقبل للأمر. فهذا الفعل اللي هو الماضي والمضارع والمستقبل والأمر، فعل الماضي والمضارع والأمر له تعريفات. فالماضي ما دل على حدث وقع في الزمن الذي قبل زمان التكلم، يعني قبل أن يتكلم المتكلم حصل هذا ايش؟ الفعل والحدث دل على حدث وقع قبل زمن التكلم أو قبل زمان المتكلم. فإذا قلت كتب يعني أنه كتب قبل أن تتكلم به. والمضارع ما يدل على حدث يقع في زمن التكلم أو بعده بإيش؟ لماذا قلنا بعده؟ بالسين أو سوف. والأمر ما دل على حدث يطلب حصوله بعد زمان التكلم، نحو اكتب
واخرج واسمع ونحوها. فهذه هي الفعل بأنواعه الثلاثة، وهذه التعريفات ينبغي حفظها. ضعوا تحتها خط واحفظوها. هذا هو الفعل. أما الحرف فهو في اللغة الطرف، يعني طرف الشيء يسمى حرف، كما قال الله عز وجل: من يعبد ومن الناس من يعبد الله على حرف فإن أصابه خير اطمأن به. يعبد الله على حرف يعني على طرف متطرف، فليس ثابت، بل هو على حرف يمكن أن يقع متذبذب. فالحرف في اللغة هو ايش؟ الطرف، طرف حرف الشيء طرفه. وفي اصطلاح النحاة كلمة دلت على معنى في غيرها ليس في نفسها، يعني هي لا تدل على معنى حتى تضاف، حتى تضم إلى غيرها، فإذا ضمت إلى غيرها أفادت المعنى. إذا قلت مثلا إلى حرف، لكن ليس له معنى حتى تضمه إلى غيره، فتقول ذهبت إلى مكة، فأفادت معنى. إلى هنا أفادت معنى لما ضمت إلى غيرها إلى مكة، فدلت على الانتهاء إلى مكة، يعني ذهبت مثلا من بلدك إلى مكة، وهكذا. فالحرف كلمة دلت على معنى في غيرها. والحرف لما نقول حرف فهو قسمان: حروف معاني وحروف مباني. الحروف المباني هي حروف الهجاء التي يبنى منها الكلمة. لما تقول كتب، كم فيها من حرف؟ 3. هذه حروف مباني. إلى ومن وعلى هذه حروف، لكنها من حرفان، وإلى حرف 3، وهكذا. هذه حروف إيش؟ حروف معاني. حروف معاني، يعني حرف جاء لمعنى، وهي المعنى الذي يعني يدل عليه الحرف إذا ضم إلى غيره. وأيضا الحرف هنا هو الذي لا يصلح معه دليل الاسم ولا دليل الفعل، يعني يكون ليس اسما وليس فعلا فهو حرف. ولذلك ذكر يعني بعض الشراح والعلماء قالوا: لو عندك 3 أثواب متشابهة فأنت لا تفرق بينهما، لابد أن تنظر حتى تفرق بينهما. وضعت علامة على واحد والثاني والثالث جعلته خاليا من العلامة، فأيهما أسرع تعرفه؟ هو الخالي من العلامة. فالحرف هو الخالي من العلامة، فهو أسرع شيء يعرفه الطالب ويعرفه المتكلم، لأنه ليس فيه علامة. والحرف ما ليس له علامة، والحرف ليس له علامة كما قال. فافهم كلامي تكن علامة، تكن علامة. فالحرف ليس له علامة، ما ليس له علامة. فهذه هي أقسام الكلام، وهي القواعد الكبيرة التي يبنى عليها النحو. ولذلك كما مر معنا في أول الدروس أن أبا الأسود الدؤلي اشتكى إلى علي رضي الله عنه وقال: أدرك لغة العرب لما توسعت الفتوح واختلط الناس بالأعاجم، العرب بالأعاجم، ضعفت اللغة، فخشي عليها أبو الأسود الدؤلي، فقال لعلي رضي الله عنه: أدرك لغة العرب. قال: وما ذاك؟ قال: إن الناس اختلطوا بالأعاجم فأخشى أن تذهب لغة العرب، يعني توضع لها قواعد
تنضبط. هذه القواعد هي يعني على عهد النبي صلى الله عليه وسلم، أبو بكر وعمر. هل يعرف النحو؟ ما يعرف، لأنهم على السليقة كما سبق معنا ولا يحتاجون مثل هذا. لكن لما ضعفت الملكة وضعف واختلط العرب بالأعاجم صار فيه يعني ضعف. هذا الضعف كما هو حاصل عندنا الآن ينضبط بوضع القواعد التي تضبط هذا الكلام. هذه القواعد هي النحو الآن الذي ندرسه، قواعد. لذلك تسمى في مادة القواعد يعني أو النحو، لأنه كلها قواعد تمضي عليها، قواعد تمضي عليها. فأعظم قاعدة وأول قاعدة هي قاعدة أقسام الكلام. أهم شيء أن تفهمها الطالب أن يفهم أقسام الكلام. ولذلك لما ذهب أبو الأسود الدؤالي إلى علي رضي الله عنه قال له، يعني وافقه الرأي في أن يوضع قواعد، ثم أعطاه الرأي فيها، قال اكتب، يعني اكتب في وضع قواعد للنحو تضبط كلام العرب. قال اكتب الكلام اسم وفعل وحرف جاء لمعنى، هكذا. هذا أقسام الكلام. فهذه أقسام الكلام من أهم الأمور. ولذلك نريد أن نطبق في قراءتنا أن نفهم الاسم والفعل والحرف. فإنك إن لم تتقن الاسم والفعل والحرف كيف تتقن باقي الدروس؟ إذا كان الطالب لا يفرق بين الاسم والفعل والحرف أو يشتبه عليه الاسم والفعل والحرف، كيف يتجاوز هذا الدرس إلى غيره؟ لا بد أن تتقن هذا الدرس بإتقان تام حتى تبني عليه الدروس. والنحو يا إخوان مرتبط بعضه ببعض، ليس يعني تستطيع أن تأخذ درس واحد وتترك الباقي، لا يمكن. لا بد أن تبني بعضه على بعض، مثل البناء الطوب يكون بعضه فوق بعض ثم يكتمل البناء. هل يمكن أن تبني وتضع طوبة في الهواء، أو لا بد أن تضع تحتها حتى تبني عليها ثم يكون البناء شامخا بعد ذلك؟ هكذا النحو علوم جميعا، ولكن النحو يعني ظاهر الحاجة إلى مثل هذا، وهو أن يبني بعضه بعض. ولذلك هذا سبب صعوبة النحو على بعض الطلاب، أنه لم يؤسس. فمثلا جاء في مرحلة من المراحل وهو لم يؤسس في المرحلة الأولى فضاع وما استطاع فصعب عليه النحو. لكن لو يؤسس من أول الأمور، يؤسس نفسه تأسيسا صحيحا، فإنه بإذن الله يسهل عليه بعد ذلك. فهذا التأسيس أهمه هو إيش؟ الدرس هذا اللي هو أقسام الكلام. وكما سبق معنا الدروس والمتون المختصرة هي أساس طالب العلم، فإتقانها مهم جدا له في كل العلوم خاصة في النحو. فإذا أتقنت مثلا مثل الأجرمية إتقان جيد، تستطيع أن بعد ذلك أن تأخذ النحو بتوسع، فتترقى فيه مثلا من متن إلى متن آخر أوسع إلى أوسع إلى أوسع، حتى تصل إلى التوسع الكبير لمن أراد أن يتوسع في النحو. فكيف تدرس مثلا بعض الكتب المتوسعة والمتقدمة والطويلة وأنت لم تتقن الكتب المختصرة؟ فالكتب المختصرة مهم إتقانها. وكذلك هذه الكتب المختصرة فيها دروس يجب أن تتقنها إتقانا تاما، وهو هذا الدرس الذي نحن فيه اللي هو إيش؟ أقسام الكلام. أقسام الكلام، وهي أن نطبق في قراءتنا ونستخرج الأقسام الكلام مما نقرأه إن شاء الله تعالى. واضح؟ واضح؟ إن شاء الله. نعم، نقرأ في التطبيق.
نعم. يلا يوسف تقرأ. أعطيه عطوة الله وسلم. أجمعين. نعم. السيرة النبوية كما جاءت في الأحاديث الصحيحة لمحمد السوياني. نعم. قصة طفل طهور كالبرد ولد يتيما واستمر اليتم يلاحقه ويلاحق طفولته في طرقات مكة ودروبها يضيقه المرارة يبجأه بأهله وأحبابه. ويكبر محمد صلى الله عليه وسلم تكبر غربته ويكتشف في دروب الحياة يتما أكبر من يتمه وهما أثقل من همه. فالأرض كلها يتم فالأرض كلها يتم والبشرية تئن هما وحزنا. والبشرية تئن هما وحزنا يأسر قلبها نعم يأسر قلبها. نعم. الجزيرة العربية كانت غابة من الأصنام وأودية تسيل دماء بريئة. نعم. تسل عادات بالية عادات بالية وتقاليد محيرة. نعم. إلى هنا. طيب احنا وين وقفنا؟ ضعوا علامة إذا على المكان اللي وقفنا فيه. ها؟ الطرقات في طرقات في مكة ودروبها. طيب في طرقات خلاص؟ لا ما أخذنا شيء. ايه طرقات يا يوسف. طرقات اسم كيف عرفت؟ يعني يقبل التنوين. طرقات أو طرقات ألف ولام. والطرقات طرقات تعرف معنى الطرقات يوسف؟ جمع طريق. أحسنت. طيب مكة يا نوح اسم كيف عرفت؟ اسم يعني ايه؟ يعني علم على بلد. ايه مثلا يقبل حرف الجر تقول ذهبت إلى مكة. ها فهو اسم. مكة اسم. ويمكن أن نقول ما دل على معنى في نفسه ولم يقترن بزمن. هذا التعريف والحد للاسم. الاسم
الاسم هو ما دل على معنى في نفسه ولم يقترن بزمن، والذي قلت لكم احفظوه في التعريفات، موجود عندكم بالتحفة هذه السنية، التعريفات هذه احفظوها، لابد من حفظها. طيب مكة إذن اسم كما يقول نوح. ودروبها يا عبد العزيز بها اسم كيف عرفت؟ يقبل ال ويقبل ايضا دخول دخول حرف الجر. نعم. وما الدروب وش هي؟ الدروب هي الطرق. الطرق جمع ايش؟ جمع ولا مفرد؟ هنا على الجمع. جمع. دروب جمع ايش؟ درب. جمع درب. فإذا اسم كما هي طرقات كما قال يوسف. طيب دروبيا يذيقه. ها من يجاوب؟ يذيقه يا ابو عبد المجيد. يذيقه. انتم ما معكم الكتاب؟ الله يهديكم، لازم يصير معكم الكتاب، كل واحد لازم يصير معه النسخة هذه. طيب يذيقه فعل، كيف عرفت؟ يعني تدخل عليه قد فيصح، قد يذيقه، سيذيقه. إذن يذيق فعل. نعم. المرارة يا عبد المجيد اسم، كيف عرفت؟ دخول الألف واللام على طول مباشرة، الألف واللام تدل على أنه اسم. المرارة نعم فهو اسم. يفجعه يا يوسف. يفجع فعل. فعل مضارع يقبل قد يعني يقبل قد والسين، قد يفجعه، مثل يذيقه يفجعه. من أي أنواع الأفعال؟ مضارع الذي يعني في زمن المتكلم. نعم فعل المضارع يذيقه كذلك ويفجعه، كلها أفعال مضارع. طيب بأهله يا نوح. حرف أهلي اسم. اسم، كيف عرفت أن أهله اسم؟ لأن دخول ألف واللام. الألف واللام وين؟ الأهلي. ها؟ أهلي الألف. وين ها؟ كيف الألف واللام؟ وين الألف واللام؟ كيف تقبل؟ قل. طيب كيف تقبل؟ لأن هذا ليس بالزمان. كويس بالزمن، بس أنت تقول يقبل الألف واللام، يلا ضع عليها الألف واللام، ماذا تقول؟ ها؟ الأهلي. أحسنت، الأهل. طيب وفي علامة أظهر وأبين، في علامة ظاهرة الآن هنا، ما هي العلامة الظاهرة في بأهله من علامات الاسم؟ أيوة، ما هي العلامة الظاهرة الآن أمامك؟ قبل هو هذا الحرف. أيوة. قبل الاسم هذا حرف هذا الفيل. الباء. الباء من حروف ايش؟ حروف ايش؟ ها؟ حرف ايش؟ باء حرف ايش؟ حرف الجر. ها؟ حرف الجر، فأيضا من حروف الجر لا تدخل على الأسماء. بأهله إذن اسم كما قال نوح، وأيضا يقبل كما قال نوح يقبل الألف واللام، فنقول الأهل. إذن بأهله اسم. وأحبابه يا عبد العزيز. أحبابه اسم كذلك اسم. كيف عرفت؟ مجرورة. وكذلك ممكن تقول دخول الألف واللام. الأحباب. نعم فأحباب اسم. ونقف على هذا.